وانا صحيت من النوم منورين. ايه النور ده كله؟ في ايه يا صلاة النبي؟ بقول لك ايه، في الثلاجه في فراخ وكوارع، فلو كده هاتهم نتعشى. ماشي، يلا بقى هاتهم نتعشى. ايه مالك؟ في ايه؟ مالك يا عم؟ بقول لك في كوارع ولحمه في الثلاجه، جعانين. بنعمل ايه؟ طيب ماشي هاتهم. انت مالك بتاكل ليه؟ جعان؟ انت جاي من الصومال؟ جعان ايه؟ جعان؟ جعان ايه؟ هتاكل ايه؟ انتوا هتبقوني اعضاء؟ يعني انت لو ما كنتش لقيت الاكل ايه؟ انت كشفت كده ليه؟ ايه ليه كل النور ده؟ ايه ليه وايه؟ ما انتوا واكلين ايه ده؟ كل الاكل ده عايز فراخ، عايز ايه؟ كوارع في التلاجة وفراخ وايه ولحمه. جعانين ما تعرفناش. ايه؟ ما تعشتوش؟ امال ده ايه؟ دي تسلية. والبيتزا اللي اتاكلت من ساعه بنتسلى بتعمل ايه؟ بنتسلى. انت بجد هتاكل بتاعش كوارع وفراخ ولحمه؟ ما انا لسه بقول له بقى. انت بتفطر ايه معلش؟ لسه يعني بتفطر زينا عادي؟ الجوع بقى. صحوني من النوم، بص عيني ده بياكل. هموت جدعان، اي حد معاه فلوس يبعتها لي. لا بص، جعان الراجل يا بص. جعان وانت قاعد تسوي حوالي. طب انت بتودي فين انت؟ حول الله يا رب، انت عايش حول اللحمه. هسيبه لوحده.